هون. هذا اذا استنونا، واذا ما استنونا حلو. هلا هن مو رايحين بهذا الاتجاه هيك. نعم. ونحن قاعدين هون والارض كروية ما في شك. إيه، فلا بد ما يجي يوم او يمرقوا منه. يا عيني عليك، يعني ما في داعي نتعب حالنا ونلحقهم ونضل عم نستناهم هون ليجوا ونكمل معهم. ممتاز، ليش هالتعبة هي؟ أعوذ بالله. محسوبة أخي، إلا ما يمرقوا من هون نضل قاعدين. عيونا. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي الدلي سبورت وقاسيون ميكس. اليوم أول حلقة من تحدي النجوم وتحدي الأبطال. راح يكون معنا الكابتن محمد الواكد ابن نادي الجيش، راح يكون معنا الكابتن قصي حبيب ابن نادي الوحدة. كيفك كابتن؟ حبيبي يا احمد. شاطر شاطر بالبلاي ستيشن؟ ممتاز بالبيس. بس بالبيس. اليوم التحدي راح يكون معك قصي حبيب. ان شاء الله. من اخطر الاشخاص اللي بيلعبوا بلاي ستيشن بسوريا. لا قصي بس فيفا، انا بيس. قصي بيغلبني. حنلعب واحدة هيك واحدة هيك. ما في مشكلة. بالفاصلة كيف حنلعبها؟ شوط بشوط يعني ولا شو؟ خلص بندبرها بنلاقي لها شي حل. حبيبي كابتن، تفضل كابتن. يلا على راسي.